السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يغير العلم باستمرار فهمنا للعالم الطبيعي المحيط بنا. يدرس العلماء النبات والحيوان والصخور والمعادن والتربة لكي يتوصلوا إلى فهم الطبيعة وعملها. حتى القرن التاسع عشر كانت تعزى جميع المظاهر الطبيعية إلى قوى خارقة أو غير طبيعية. أما الآن فقد تمكنا بالعلم من فهم معظم الظواهر الطبيعية على كوكبنا. كان الإغريق اليونانيون القدماء أول من استخدم أسلوب الملاحظة للبحث والتمحيص في أساليب الظواهر الطبيعية كالمطر والضباب والثلج والزلازل والبراكين وحركات المد والجزر والخسوف والكسوف. يدرس علم الأرض بنية وتركيب الأرض وكيفية تشكلها، ويدرس علم البيئة بيئة الأرض وصلتنا بها والضرر والتلوث اللذان لحقا بالعالم الطبيعي. العلوم الطبيعية هي الوسيلة الصحيحة لدراسة الطبيعة والكون، ويمكن فهم العلوم الطبيعية عبر إطاعة القواعد والقوانين ذات المنشأ الطبيعي. تشمل العلوم الطبيعية علم الأحياء والكيمياء والرياضيات والفيزياء وعلم النفس، وهي جميعا تشكل الأساس للعلوم التطبيقية. علم الأحياء أو البيولوجيا هو الدراسة العلمية لكل الحياة على الأرض، ويدرس علم الأحياء أصل وتطور وبنية ووظائف ونمو وتوزع كل الكائنات الحية. ويقسم علم الأحياء إلى علمي النبات والحيوان بفروعهما المختلفة. علم النبات هو أحد فروع علم الأحياء. يدرس علماء النبات النباتات والحياة النباتية على الأرض، وقد كان القدماء من بين أوائل علماء النبات الذين ميزوا بين النباتات التي تؤكل والنباتات العلاجية والنباتات السامة. وقد تمكن العلماء منذ ذلك الوقت إلى الآن أن يحددوا 300 ألف صنف من النباتات. علم الحيوان هو أحد فروع علم الأحياء. يدرس علماء الحيوان بنية ووظيفة وسلوك وتطور الحيوانات، ويتضمن علم الحيوان الفروع التالية: علم سلوك الحيواني، الجغرافيا الحيوانية، علم تصنيف الحيوانات، علم الإحاطة، علم الأحياء الجزئية، فيزيولوجيا الحيوانية، علم البيئة السلوكية، علم الأحياء التكيفي، علم التشريح المقارن. البيئة هو أحد فروع علم الأحياء. يحاول علماء البيئة فهم العلاقة بين المتعديات وبيئتها، فهم يدرسون ما تأكله الحيوانات أو سبب نمو النباتات بشكل أفضل في أنواع معينة من التربة. ويستخدم علماء البيئة معدات ذات تقنية عالية ليبحثوا عن الحيوانات في الطبيعة ويدرسونها.